سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. مرحبا، انا زينب من قناه زي بيوتي. بالنسبه لتدخل الاشخاص اللي ما كيعرفونيش واللي اول مره طاحوا في هذا الفيديو، مرحبا بكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه باش تشوفوا المحتوى ديالها، والى عجبكم اشتركوا في القناه باش تدعموني. ما تنسوش كذلك ديروا لي لايك الى عجبتكم هذا الفيديو، تخليوا لي كومونتير حيت عزيز عليا نقراكم، اي بطبيعه الحال تفعلوا الجرس الى عجبكم لو كونتوني باش ديما يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد ديالي. اليوم نقدر نقول باللي كنحيد ذكرى، كنرجع فريمون لي فيديو الاولين اللي كنا كنلقاو على يوتيوب عند لي يوتيوبرز بوتي، واللي هما مثلا مي توب مي فلوب مي برودوي فيني، اولا هاد ستيل ديال الفيديو اللي هو افوردبل ميك اب فيس اكسبنسيف ميك اب، يعني كندير النص ديال وجهي بمنتوجات اللي هي رخيصه في المتناول واللي يمكن لكم تلقاوهم هكذا في لي غروند سورفاس، والجهه الاخرى ديال وجهي كنديرهم بمنتوجات اللي هما غاليين، وكنقارنوا في الاخر المكياج ما بين الجهه اللي غاليه والجهه اللي رخيصه. يعني هنا في اليسار ديال وجهي غادي نستعمل المنتوجات اللي هما غاليين شي شويه، وعلى اليمين غادي نستعمل المنتوجات اللي يمكن لكم تلقاوهم ان بتي بي بارتو، اللي كيكونوا شويش مرفقين في الثمن. وغادي نشوفوا بطبيعه الحال واش كاين فرق ما بين المنتوجات الغاليه والمنتوجات اللي في المتناول ديال الجميع. يلا نبداو الفيديو. الا لاحظتوا معايا في هذا الفيديو شعلت شميعه شويه بحال شحال هادي ملي كنا كنديروا لي فيديو، كنتي ديما كتلقاي لي يوتيوبرز بوتي شاعله شميعه غور وكدير فيديو ديالها، دونك قلت جي ريفير لا ميم شوز اليوم. المهم ما عليناش، نبداو الفيديو تو سويت وغادي نبدا. دونك قلنا هنايا الغالي وهنايا لي برودوي اللي في المتناول. دونك غادي نبدا باول شيء اللي هو البرايمر، وفي هذا الكوتي ديال لي برودوي اللي هما في المتناول غادي نستعمل البرايمر هذا ديال بيس كوزميتيكس. دونك هاد فيس برايمر فور اويلي سكين، يعني بالنسبه للبشره اللي ميدمه. اي دونك غادي نديرو في هاد الجهه ديال وجهي. في هاد الجهه ديال المنتوجات الغاليه غادي نستعمل واحد البرايمر اللي هو غالي بزاف صراحه، هو هاد البرايمر ديال تاتشا. جو بونس داير شي 1500 درهم ولا شي حاجه هكا، غالي غالي غالي، مي فريمون il lisse les pores و فريمون كتولي بحال ما عندكش لي بور في هاد البلاصه. il est très très bien. نشوف هاد الجهه، حتى هاد الجهه صراحه البرايمر ديال بيس il a quand même un peu lissé le grain de peau. نديرو تاتشا من الجهه الاخرى، دونك كيجي بحال هكا، كيجي بحال ان برودوي سوليد شويش. كناخذ اي كنديرو في البلاصه اللي عندي فيها لي بور. ريحته زوينه بالثمن باش دايرينو. كون كانت ريحته خايبه غير بلاش. مي هذا جو في اسيي دو فير ان بتي زوم، مي جو بونس با يبان لكم كيما كيبان ليا. غيبان لكم الفرق كامل ما بين هذا البرايمر وهذا البرايمر. هذا بحال سد ليا، ما بقاوش عندي لي بار. جو في اسيي دو فير ان زوم باش يبان لكم فريمون. هذا بون، حتى هذا الى فلوتي لي بور فريمون، كيبان لي انه الى فلوتي لي بور. مي هذا ام لايك كتبان لا بو تري تري نيت. غادي ندير شي شويش هنايا في الوسط ديال وجهي باسكو حتى انا عندي شويش لي بور. اي نميتر هاد لو برايمر. الوغ دابا غادي ندوزو لو فون دو تان. وفي هاد الجهه اللي غنستعمل فيها المنتوجات اللي في المتناول غادي نستعمل هاد لو بيس فول كوفريج فاونديشن. فريمون زوين هاد الفاونديشن، كيعجبني. عندي لا تانت ناتشورال بيج، وكاين حتى هاد الفاونديشن اللي فريمون زوين اللي حتى هو في المتناول، هو هذا ديال ميك اب ريفولوشن كونسيل ان هيدريت. عندي فيه لا تانت نمره 9.5، فريمون زوين حتى هذا، كنديرو ديما كيعجبني. مي اليوم غادي ندير هذا ديال بيس حيت سامبلومون قريب للمنتوج اللي غادي نستعمل من الجهه الاخرى في اللون، واللي هو لو ستاي نيكد ديال يوربن ديكاي كي ان بو بلو شير. كنت غادي ندير لو ديور وانا نقول ناخذ دي برودوي اللي عندهم نفس تيكستور ديور، تيكستور ديالو خفيفه بزاف. قلت نستعمل شي حاجه اللي ان تي بو بلوس كريمي، داكشي علاش خديت لو ستاي نيكد ديال يوربن ديكاي. اي غادي نديرو مع هاد الجهه لو فول كوفريج ديال بيس. الحاجه اللي زوينه في هاد لي دو فون دو تان هما بجوجهم دي فون دو تان لومينو، يعني كيخلي لك وجهك عنده واحد البرايان ناتوريل فريمون زوين، ماشي دوك لي مات اللي فريمون كيجيني المات واخا كاينين دي مات اللي كيردوا لك وجهك بحال مخبز شويه وما كيعجبنيش، فريمون كتبان بحال داير شي ماسك.
دونك غادي نبدا بهذا لو كوتي وغادي نستعمل لو ستاي نيكد اوربان ديكاي جي لا تانت 51 دبليو اي بالنسبه للناس اللي عندهم نفس لون البشره ديالي. دونك غندير هذا من هاد الجهه حتى لهنا. عرفتي شاعله لا كليم حيت اليوم كاينه واحد الموجه الحراره اللي غادي تبدا اليوم وغادي تستمر واحد 3 ايام في المغرب كامل. واحد الموجه الحراره عرفتي شاعله لا كليم، ولكن دابا بردات بزاف فيها شويه. من هاد الجهه غادي نستعمل لو بيس فول كوفريج. الصراحه ماشي نفس اللون ولكن صافي. j'ai l'impression que plus clair que l'akhar. clair شي شويش. donc voilà ce que ça donne حتى الساعه. ها هو هاد الجهه et هاد الجهه. je préfère plus la couleur de هذا mais حتى هذا j'aime bien le rendu ديالو زوين. ou j'ai l'impression que le Urban Decay le rendu ديالو il est plus lumineux que le bis. دابا سالينا الفاونديشن غادي ندوزو للكونسيلر ديالنا. et pour le côté اللي هو غالي شي شويش غادي نستعمل هذا لو Born This Way ديال تو فيس. عندي لا تانت ناتورال بيج. et pour le côté اللي في المتناول غادي نستعمل هاد لونتي سيرم ديال كاترين اغلي. الصراحه عجبني بزاف، يلاه بديت كنستعملو، يلاه بديت كنجربو وعجبني بزاف. خفيف il est pas aussi couvrant que هذا مي واخا هكاك لا كوفرونس ديالو زوينه. وعندي لا تانت 02 بيج. دونك نبدا بهاد الجهه والجهه افوردبل غندير فيها كاترين اغلي. ماشي كاع نفس اللون مي بون كنتمنى هاد الاختلاف في الالوان ما يبانش بزاف. on va venir réchauffer le teint من بعد ونديرو البرونزر وداكشي نورمالمون ما خاصش يبان. هذا il est plus liquide كما كتشوف. دونك غادي نبدا بهذا. انا كندير حتى لونتي سيرم هنايا بلا ما كندير ان برايمر. يمكن لكم ديروا برايمر. دونك هذا ها هو الغوندو وهذا ها هو الغوندو ديالو. je trouve que le لون ديالو il est meilleur que le لون ديال natural beige. je vais poudrer rapidement قبل ما يدخل ليا في لي ريدول. دونك لو كوتي الغالي هو هذا. لو كوتي الغالي غادي نبودريه ب لا بودر ديال لورا ميرسي اللي معروفه وكلشي كيهضر عليها وزوينه وبلا ما يحتاج نعاود نهضر لكم عليها. اي لو كوتي دروا غادي نبودريه بهاد لا بودر بانانا ديال ابسولوت نيويورك. سي اون مارك اللي يمكن لكم تلقاوها عند جانين وان ويمكن لكم تلقاوها ايغالمون عند فيرجين ميغا ستور. ديروها بلورا ميرسي. عرفتي باش كتعجبني هاد لورا ميرسي لا بودر ديالها رقيقه كاع ما كتحس بها كاينه تحت عينك كاع. اي من هاد الجهه غادي ندير ابسولوت نيويورك جي لا تانت برايتنين بانانا. اي هادي سي لا تانت ترانسلوسيد. دونك هادي صفيفره شويه على الاخرى كانت بيضه. هادي ان بو صفيفره حتى هي. جو في بودري لو كونتور دي زو بها. شعل لا كليم طفي لا كليم شعل لا كليم طفي لا كليم. دونك جو نسي با واش حد الان كيبان لكم اون ديفيرونس او با في لو كوتي الغالي و لو كوتي رخيص. بور موا صراحه لي دو سون تري تري بيان هاد الساعه. دونك هذا لو كوتي رخيص وهذا لو كوتي الغالي. دونك بور المومون صراحه عاجبيني بجوج. اي دونك غادي ندوزو دابا للحواجب. لو كوتي الغالي غادي نخدمو باناستازيا بيفرلي هيلز. عندي لا تانت ايبوني اللي هي لا تانت بارفيت بور لي سورسيل فريمون زوينين. اي من هاد الجهه غادي نخدم ب ميك اب ريفولوشن الكريون ديالهم اللي لا تانت صراحه ما موالمانيش بزاف. عندي لا تانت دارك براون مي مايل شويه الاورانج. ما كيعجبونيش ملي كيكونوا مايلين شويه الاورانج. دونك نبدا بلو كوتي الغالي. غادي ندير دونك اناستازيا بيفرلي هيلز. هذا اللون ديالو غادي لو مارون فروا اللي هو لا طانت ديال الشعر ديالي. اذا زوين. الاخر ملي كيكون غادي لداك لو مارون شو كيبان انك راسم حوايجبك وما كيجيش زوين. سي انكرويابل كيفاش الحاجب كيبدل لك الشكل. شوف غير افوار
اي دونك من هاد الجهه غادي نستعمل هاد لو ميك اب ريفولوشن ديال اللون ديالو كما قلت لكم انا شاكه فيه. فينالمون صافا لا كولور ماشي كاع مفروطه دونك صافا سا باس. نو لا كولور اي بيان، لا مزيانه لا كولور. سي فري كو هذا il est froid كيجي حسن مي هذا ما مفروضش. ابري باش نثبت الحوايج ديالي غادي تغمضوا عينيكم، غادي نستعمل اناستازيا بيفرلي هيلز فيهم بجوج حيت ما عندي حتى شي واحد رخيص، غنديرو فيهم بجوج وغمضوا عينيكم على هاد اللقطه. كان عندي اون فيت واحد ديال نيكس وكان حالته ما كيعجبنيش وما عرفتش دونك فين درتو. اي من هاد الجهه اللي زعما صافا لي بري مرفقين غادي ناخذ هاد لو ستيك ديال ابسولوت نيويورك اللي فيه جهه برونزر وجهه كونسيلر ولا هايلايتر اللي بغيتو. المهم دونك غناخذ هذا وغنديرو هكا هي الجهه الرخيصه، غنديرو من هاد الجهه وهنا ويلي هبط بزاف. جو مي سوي امبالي. دونك هنا وهنا وغندير شي شويش هنا بور ماركي غنوصل حتى جهتي فوالا، وغندير هاد الجهه هادي من نيفي. من الجهه الغاليه غادي نستعمل هذا ديال هدى بيوتي. هاي فرقات دونك نحل هذا ديال هدى بيوتي تانين تون اون تانت لايت مي واخا هكاك راه فونسي على هذا صافا il est foncé على الاخر. je dois bien estomper. Ça n'a rien à voir. En plus هذا في لي طون فخوا وهذا في لي طون شو عاوتاني. انا كنفضل لي طون فخوا كيجيو حسن، كيجيو بوكو ميو. اي غناخذ بلندر كيعجبني نخدمو بالبيوتي بلندر انا. دونك صيبت الجهه الرخيصه غندوزو لهاد الجهه. بريفير صراحه هاد الجهه. هاد البرونزر جاني احسن من الاخر في اللون ماشي في لا تيكستور. بجوجهم كيتخدموا مزيان بجوجهم زوينين ولكن في اللون كنفضل هذا. من بعد غادي نقلب الدعوه ما تخافوش، غادي نجيه من الجهه الغاليه وغادي نستعمل هاد البرونزر ديال ماك اللي الي في لي طون شو. ومن هاد الجهه اللي كنستعمل المنتوجات اللي في المتناول غناخذ هاد البرونزر ديال يان ان وان اللي شويش في لي طون فخوا بارابور لهذا ديال ماك. غنخدم به هاد الجهه. شفتوا هذا il est un peu في لي طون شو دونك كنيكيليبري به شويه. ما كنديرش فريمون كونتورين كما كتشوفوا راني كنطلع فيغ لاجو يعني غير كنسخن لو تان ديالي. اي من هاد الجهه غنستعمل هذا ديال يان ان وان نمره 02 فيري ميكونوس اللي جاني حتى هو شوشي شويه. المهم كم سا اون اورا دو كوتي شويه شو سي بيان. بور لو مومون صراحه لي دو كوتي سون تري تري بيان. J'ai une préférence pour هاد الجهه elle est plus dans les temps froids ولكن صراحه les deux côtés جاوني زوينين. ensuite غناخذ ان بانسو بلوش ومن الجهه ديال المنتوجات اللي في المتناول غادي ناخذ هاد لو بلوش ديال فيتمي نمره 40 بيش نوريه لكم واللي جاني صراحه كيشبه بزاف لواحد البرودوي اللي غالي في اللون ديالو يعني كيشبه ليه اسي. سي الاورغازم ديال نارس هو اللي غادي نستعمل في الجهه اللي غاليه. دونك في الجهه اللي غاليه ها هو اورغازم ديال نارس. اي في الجهه الرخيصه جاني فريمون هاد لو فيتمي نمره 40 بيش قريب ليه. هذا فيه بلوس دي سوطون روز جاني وهذا فيه بلوس دي سوطون اورانج ولكن واخا هكا كيتشابهوا وبجوجهم فريمون لومينو. دونك غادي نبدا بالجهه الغاليه وغادي ندير الاورغازم ديال نارس. C'est un blush lumineux زوين. et من هنا غادي ندير بيش ديال ميبلين. فرانشمون ها نتوما الاورغازم جاني فريمون قريب بزاف البلاش ديال ميبلين فريمون بجوج زوينين. جادور صراحه لو ريزولتا من هنا ومن هنا. بور لو مومون ما عندي حتى شي بريفيرونس. ندوزو نكملو غادي ندوزو الهايلايتر. الجهه الرخيصه غادي نستعمل فيها ميبلين هذا لو فيس ستوديو كروم
اي عندي لا تانت 100 مولتن جولد اي جهه غاليه هذه رخيصه هنا دونك دو سو تلفت فيهم تالمون بجوجهم جاوني زوينين دونك دو سو كوتي لا. من الجهه اليسريه جو في يوتيليزي لا مارك بيكا هاد لا كولابوراسيون اللي كانوا داروا مع كلوي وماليكا كلوي كارداشيان وماليكا صاحبتها اي جو في بروندر لا ميم تانت جولد اللي هي هادي غنديرو من هنا اي واو il est trop beau هاد لو مولتن جولد فريمون زوين وهايلايتر فريمون زوين ندير نص ديال الجهه جو في ان ميتر ميم هنايا تحت عيني اي هاد الجهه الغاليه غندير هذا ديال لا باليت ديال بيكا اي جو ميتر واو هذا زوين لي طون بلو فروا كو هذا فريمون سي ان طون شو هذا لو جولد ديالو il est plus جاني فيه شويه ديال السيلفر اوسي ما جانيش تري جولد اللي فيه من هنا ايوا الوسط بون الوسط نديرو واحد فيهم ما اللي كنديرو غندير نص فمي فوالا دونك دابا غادي ندوزو للعينين اي بور العينين بور لو كوتي غوش اللي هو لو كوتي اللي غالي شي شويش غادي نستعمل هاد لا باليت نيود ميديوم ديال هدى بيوتي. Je vais vous montrer un peu les couleurs, vraiment les couleurs Keihamoko. C'est des couleurs nude, tout simplement. C'est canon, j'adore. Et pour le côté droit, Makeup Revolution, had la Patricia Bright. Je l'ai malheureusement, mais bon, c'est pas grave. Et il y a had la couleur qui ressemble à Hadi Dial Houda. Regardez, had la couleur. Attends, je vous. Hadi. Had la couleur Icon de la palette. Li كتشبه vraiment لهاد la couleur ديال la palette Huda Beauty. هاد la couleur اللي هي قريبه لهادي. هانتوما هاد اللون وهاد اللون جاوني قراب لبعضياتهم ان بو وبتيتر هذا وهذا سمحوا لي هذا لو براون شوغر دونك هاد لو براون شوغر هو اللي غادي نديرو على الجهه اليمنيه وغادي ندير هذا ديال هدى بيوتي على الجهه اليسريه اي غناخذ هذا ديال هدى بيوتي اي غنديرو في لو كرو دو بوبيير ومن بعد ناخذ هذا البانسو كي بلو غران بلو فلوفي ونستومبي به دونك دابا اوني توجور في لا باليت ديال هدى بيوتي غادي ناخذ لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن اي دونك غناخذ هاد لا كولور براون شوغر اي غنخدم بها عيني اللي في جهه اخرى لا كولور قريبه فريمون قريبه اي غناخذ ان بانسو استومبور اي جو استومبي لا نفس اللون جا فريمون لو ميم جادور كاين مليحه ملي كنلقى نفس الشيء في باليت غاليه باليت في المتناول غناخذ بانسو صغيور شويه بحال هكا و غنستعمل نفس اللون في لو راتسيل انفيريور دونك نفس اللون من لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن نعاود ناخذ عاوتاني لا باليت هدى بيوتي ونستعمل نفس اللون ونديرو لتحت في العين الاخرى بغيت ناكل جنابي ما يمكنش بغيت ناكل جنابي باسكو كنت كنطورني والكاميرا حبسات تعصبت مي ها فين وصلت في لو لوك اكزاكتومون سيم ثينغ من اليسار كو اليمين اتعصبت حيت لا كاميرا قالها راسها انها تحبس لونغيسترومون المهم غنوريكم شنو استعملت كاميم دونك كنا خليتكم في لو كرو دو بوبيير باغ لا سويت لاحظت ان كاينين جوج الالوان اللي هما طبق الاصل في لا باليت ديال هدى بيوتي وفي لا باليت ديال باتريسيا برايت واللي هما هاد لي دو عندك هاد ايكون وهاد يو ار جولد اللي كيشبهوا نيشان لهذا وهذا اللي في لا باليت ديال هدى بيوتي هانتوما نحطو لكم حدا هاد ايكون وهاد يو ار جولد وهاد جوج كنحاول نشوف معكم في الغوطو واش كيبان لكم فوالا فريمون سو سون لي ميم هذا وهذا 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 غادي نسواتشيهم لكم دابا في الفيديو باش يبان لكم هما اللي خدمت بهم عينيا الفوق عندكم لي كولور ديال هدى بيوتي والتحت لي كولور ديال ميك اب ريفولوشن لي ديوب ديالهم فريمون نيشان ما كاينش سو سون لي ميم sauf que ميك اب ريفولوشن فيهم موان دو باييت و موان بيغمونتي شويه سكي في كيعطيو حسن في العين حيت هادو ديال هدى بيوتي كتبقى تلقى لي باييت في الوجه ديالك كامل الوغ كو ديال ميك اب ريفولوشن كتلقاه نت ولكن راهم لي ميم نفس الالوان دونك خدمت بهم جوج خدمت بلو بلو فونسي في لا بوبيير موبيل ديالي كامله وغير في الوسط درت هاد لا كولور دوري من هاد الجهه
اي درت نفس الشيء بالنسبه للميك اب ريفولوشن، خدمت عيني كامله بهذا اللون اللي فونسي اي جيت غير الوسط ودرت دوغي، وفي لو كوان انترن ديال عيني درت ميك اب ريفولوشن دوغي هنا، وفي لو كوان انترن ديال عيني درت هاد لو دوغي ديال هدى بيوتي هنا. اي سا دوني اكزاكتومون لا ميم شوز. شوفوا نفس اللون، كاينش فرق ابار كو هنا طايحين لي بايات هنا ما طايحينش. سي انكرويابل فريمون، سي اكزاكتومون نفس الشيء. اي بور الايلاينر استعملت دوز ايلاينر اللي كيجيوني فريمون الاستعمال ديالهم سهل، استعملتهم قبالتكم. بور الايلاينر استعملت من جهه الغاليه الايلاينر ديال فينتي بيوتي. اي فريمون هذا الايلاينر ديال فينتي بيوتي واعر بزاف، لا بوينت ديالو تيلمون رطبه اي تيلمون البرودوي ليكيد كو كترسم الايلاينر ديالك شارب فريمون زوين. والايلاينر اللي جاني كيقرب ليه لو بلوس واللي كيرسم لك الايلاينر فريمون تا هو زوين وشارب وقريب بزاف للشكل ديال فينتي بيوتي هو هذا ديال بيبي كوزميتيكس. فين هو؟ اوكي تشيو، هو هذا ديال بيبي كوزميتيكس. انا نحل لكم بجوج كما تشوفوهم، فريمون عندهم نفس الضعف باسكو لا بونط ديالهم رقيقه. وجاني ان هذا بيبي كوزميتيكس نقدر نقول لكم هو الديوب ديال هذا ديال فينتي بيوتي. كيبقى فينتي بيوتي كيرسم حسن و بلو فاسيل، يعني كيرسم نيشان شارب. هذا رسم ليا كمان الايلاينر غليظ شويه، هانتوما شوفوا ديال فينتي كيفاش مرسوم مقاد، هذا الي ان بو غليظ كوميم بارابور لهاد الجهه، مي هو اللي يسو رابروش لو بلوس ديال الايلاينر فينتي بيوتي واللي كيرسم لكم فريمون ايلاينر مقاد وزوين. غادي ندوزو دابا مع بعضياتنا الماسكارا. عندي دو ماسكارا اللي كيعجبوني بزاف، واحد غالي وواحد رخيص بيان سور. واحد داير 60 درهم هذا ديال كاتريس لو غلام اند دول بوست. اي باش كيعجبني هذا كي ريكوربي مزيان لي سيل، كيكتفهم كيبانو كتاف كتر، و اون ميم طون ما كيقصحلكش الشفار ديالك. انا كنموت على الماسكارا اللي ما كيقصحوش الشفار، داكشي علاش في الجهه الغاليه غادي نستعمل كليماكس ديال نارز اللي حتى هو ما كيقصحش الشفار وتا هو غير كيعمرهم وكيكوربيهم مزيان. دونك غادي نستعمل جوج ديال لي ماسكارا اللي كيجيوني عندهم نفس الميزات. غادي نبدا بالرخيص ونديرو في هاد الجهه، وغادي ندير نارز من الجهه الاخرى. كتبوا لي اون كومونتير واش فايتين كنتو كتصوروا شي فيديو ولا شي تصويره وفرحانين بها وكتمشيو كتلقاوها ما تسجلاتش ولا ما تصوراتش. هاتي لا ديسيبسيون. اي بور لو روج ا ليفر بور تيرميني، شوفوا شحال د لي سواتش دايره باش كنحاول نلقى دي روج ا ليفر اللي قراب لبعضياتهم. جو بونس كو غادي نستعمل هاد لو نيود مات ليبستيك ديال اناستازيا بيفرلي هيلز من الجهه الغاليه، ومن الجهه الرخيصه غنستعمل هذا اللي جاني كيقرب ليه شويه، بيس نمره 20 ساند نيود، ولكن ليكيد مات. دونك جي سي دو كاين فرق صغير ما كيبانش. اي غادي نسالي بان سبري فيكساتور باش يبقى ليا المكياج شاد ليا النهار كامل واخا ما غادا فين. الجهه الغاليه غادي ندير لو اناستازيا بيفرلي هيلز لو دوي سيت كيعجبني. اي من الجهه الرخيصه غادي ندير هذا ديال ميبلين نيويورك لاستين فيكس. هذا ديال اناستازيا اي سون تري بون. And ha هو le résultat final. Et voilà, c'était donc tout pour la vidéo expensive versus affordable makeup. Et Sarah, ce que je peux vous dire, c'est que vraiment, les deux ont un rendu super joli. Donc vraiment, est-ce que l'expensive makeup vaut l'affordable makeup? Moi, je vous dis dans la vidéo, les produits اللي أنا استعملت, yes. Totally yes. انا هذا هو الراي ديالي. ابري بيان سور او تشوازير، كاينين دي بيتي ديتاي اللي مختلفين. اللي غالي كتلقى مثلا ريحته احسن، تقدر تلقى لا تيكستور احسن. مثلا بور البرايمر ديال تاتشا il a vraiment flouté les pores alors que Dial Bis il a bien couvert mais il a pas autant flouté que Dial Tatcha, mais ça se vaut.
ملي كدير لا كومباريزون ما بين البري والريزولتا كتلقى باللي الفرق ما بين لو بري كيكون كبير، ولكن الفرق في لا كاليتي ان توكا مقارنه مع هاد لي برودوي اللي استعملت في هاد لا فيديو ماشي شي حاجه كبيره كاع. و دايوغ بور بروف مون ميك-اب je le trouve trop beau des deux côtés. Donc voilà, كنتمنى هاد لا فيديو ديال affordable vs expensive makeup تكون عجباتكم، درت لكم مقارنه ما بين المكياج الغالي والمكياج الرخيص. نتمنى فريمون هاد لا فيديو تكون عجباتكم وتكون فاتكم، ونكون وريتكم دي ديوب اللي يمكن لكم تاخذوهم باثمنه ارخص ويكون عندكم نفس النتيجه تماما. سمحوا لي على لا بارتي ديال لا فيديو اللي تقطعات مي ماشي بيدي مالوغوزمون. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك، ما تنساوش تابوناو لاشين باش تدعموني، ما تنساوش كذلك تضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد، وخليو لي لي كومونتير حيت عزيز عليا نقراكم بزاف، ونقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.